النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله اللهم صل على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والكهف والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العالم والعجم اسمه مقدس معتر مطهر منبر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مثل الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاسيه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى ما وراء مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسن الجميع خصاله صلوا عليه जिसे जाना दर पे बुलाइया जिसे जाना दर पे बुलाइया जिसे चाहा अपना बना लिया जिसे चाहा अपना बना लिया ये बड़े करम ये है फैसले ये बड़े नसीब की
بگڑی بیا ایک خواب میں وہ دکھائے اپنی تجلیاں بگڑی بیا ایک خواب میں وہ دکھائے اپنی تجلیاں میں کہوں کہ آج حضور نے میں کہوں کہ آج حضور نے میرا سویا باغ جگا دیا بنا کمال کشف دو جانے جمال حسن جمیع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله کوئی آیا لے کر چلا گیا کوئی عمر پر بھی نہ پا سکا کوئی آیا لے کر چلا گیا کوئی عمر پر بھی نہ پا سکا میرے مولا تجھ سے گلا نہیں میرے مولا تجھ سے گلا نہیں یہ تو اپنا نصیب ہے بلا آمد ہر نور خدا بلغ العلا بکمالہ مولا علی مشکل کشا کشف الدجا حسنین جانے فاطمہ حسنت جمیع خصالہ یعنی محمد مصطفیٰ صلو